ويلا لحتى ما نتأخر على كل الأصدقاء اللي بيستنونا بالبيوت واللي بيتابعونا واللي كمان بيستنونا على التليفونات، لازم نقول ألو مرحبا. ألو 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 مرحبا. ألو ألو مرحبا. ألو أنا معكم. مرحبا مرحبا يا أصدقاء. ألو ألو مرحبا. أهلين، شو اسمك؟ وفاء. كيف حالك؟ منيحة. اشتريتي أواعي العيد؟ آه. يا سلام، شو اشتريتي؟ فساتين. الله، شو ألوانهم؟ أحمر وأبيض. يا سلام، حلو كتير، مبروكين وكل عام وانت بخير. يلا نلعب يا وفاء. والكمبيوتر اختار لك أحرز الهدف. يا ترى يا وفاء لحتى تحرز الهدف الأول بدك تقولي لي شو العملية اللي ناتجها 12. يلا يا وفاء، يا ترى شو العملية؟ 6 ضرب 2. يا سلام، برافو عليكي. العملية الثانية يا صديقتي شو هي اللي ناتجها 4؟ يا ترى شو العملية الحسابية اللي ناتجها 4؟ 1 ضرب 4. يا سلام، برافو عليكي. ويا ترى شو العملية الحسابية اللي ناتجها 2؟ أيوة، 1 ضرب 2. يا عيني، برافو برافو، 3 أهداف بالوقت المناسب يا صديقتي. شطورة شطورة شطورة، برافو عليكي. كل عام وانت بخير، رمضان كريم، وانتظرينا بحلقة السحب. وأنا بفكر يا أصدقائي إنه نسحب كل الأصدقاء مع بعض بحلقة السحب، ولا شو رأيكم؟ طيب خلينا نشوف وأشاور أصدقائي بالبرنامج وأشوف شو رأيهم. وهلأ ناخذ اتصال ونقول ألو مرحبا. مرحبا. مليون مرحبا، مين معي؟ سارة. سارة كيف حالك؟ الحمد لله. مبسوطة؟ سارة بتحبي تلعبي معنا؟ قديش عمرك يا سارة؟ 6؟ العمر كله يا رب يا سارة. يلا يا سارة نروح نلعب. طيب. كمبيوتر اختار لك أين الطريق؟ أين الطريق؟ لا، أحرز الهدف. سارة يا سارة، شو العملية الحسابية اللي ناتجها 2؟ لسه ما أخذت جدول، ما أخذت جدول. 1 ضرب 2. برافو عليكي، أنا لسه بقول إنه أنت لسه ما أخذتي جدول الضرب، بس شكله في حدا بيساعدك. برافو. يا ترى شو العملية الحسابية اللي ناتجها 0؟ 1 ضرب 0. برافو. ويا ترى شو العملية الحسابية اللي ناتجها 25؟ 5 ضرب 5. يا عيني يا عيني يا عيني يا عيني، برافو، شطورة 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 يا صديقتي. وهلأ ناخد اتصال جديد ونقول ألو مرحبا. ألو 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 مرحبا. ألو مرحبا. ألو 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 صديقتي مرحبا. أهلين، مين معي؟ أهلين. مليون مرحبا، مين معي؟ عصام. كيف حالك يا عصام؟ عصام. عصام. مبسوط انت يا عصام؟ ايه الحمد لله. ان شاء الله دايما تضلك مبسوط والحمد لله دائما وابدا يا عصام. عصام بدك تشتري اواعي للعيد؟ شريت اواعي للعيد يا عصام؟ اه. شو شريت؟ بعدني. بعدك ما شريت؟ عصام هل تسمعني؟ لا بعدني. طيب يا حبيبي ان شاء الله بتربح معنا وبتشتري احلى اواعي للعيد. صديقي عصام يلا نروح نلعب. عصام يلا. والكمبيوتر اختار لك، خلينا نشوف الكمبيوتر. الكمبيوتر اختار لك مهن وحرف، وهذا صديقنا النجار. شو أدواته؟ الخشبة والمزرقة والمنشار. يا عيني عليك يا صديقي، برافو برافو برافو، شطور. يا عيني عليك يا صديقي، برافو عليك، شاطر يا عصام، واسمك بيفوت معنا على السحب وإن شاء الله بتكون معنا من الفائزين. باي باي يا عصام. وهلا اتصال جديد، نقول ألو. مرحبا. ألو. ألو. مرحبا. أهلين. مين معي؟ أحمد. أهلا وسهلا فيك يا أحمد، كيف حالك؟ الحمد لله. كل عام وأنت بخير. وأنت بخير. قديش عمرك؟ 3. 3 سنين؟ 4. 4؟ مش 5؟ 4. مش 6؟ 4. مش 7؟ 4. يا كل العمر إلك يا صديقي، إن شاء الله عقبال 120 سنة يا صديقي. طب يا أحمد بتحب تلعب معي؟ بتحب تلعب معي؟ أين الطريق؟ بدك تلعب أين الطريق؟ يلا. يا ترى هذا الفار كيف رح يروح ويوصل للجبنة يا صديقي؟ تحب الجبنة أنت؟ 3. 3؟ لا ما قال 1. يا عيني الكمبيوتر ساعدك يا أحمد، شطور يا أحمد، برافو برافو برافو، باي باي. ما حكى لي أحمد إذا بحب الجبنة ولا لا، بس أنا بحب الجبنة كتير. وهلا اتصال جديد، نقول ألو. مرحبا. مرحبا. مين معي؟ جود. كيف حالك جود؟ الحمد لله. مبسوطة؟ اه كثير. قديش عمرك؟ 8. 8، العمر كله يا جود. بأي صف يعني؟ بالصف الثاني؟ اه. شاطرة؟ اه. عندك صاحبات؟ اه. شو اسمهم؟ ورهف. شو اسمهم؟ سالي ورهف. سالي ورهف. طيب يا جود، الله يخلي لك سالي ورهف وتكبروا مع بعض وتصيروا 3 شاطرين. كثير. شو حبيبتي؟ خلينا نلعب، ما معي رصيد كثير. يا حبيبتي يلا نلعب، بدنا نلعب، يلا بسرعة. يلا. الكمبيوتر اختار لك. لا يا كمبيوتر روح لها على حرف ومهن، هاي اللعبة بدها وقت طويل وصديقتي ما معها رصيد كثير. حرف ومهن، هذا الشرطي شو أدواته؟ يلا يا جود، شو أدوات الشرطي؟ سيارة؟ سيارة، أيوة. والكلبشات. أيوة. والصفاية. يا عيني عليكي يا جود، برافو برافو، اسمك بفوت معنا على السحب. شطورة يا صديقتي جود، إلى اللقاء يا جود، باي باي يا جود، إلى اللقاء يا جود، باي باي يا جود. هلا اتصال جديد، نقول ألو. مرحبا. ألو. ألو. مرحبا. أهلين. مين معي؟ يحيى. يحيى؟ يحيى العدل، كيف حالك؟ الحمد لله. مبسوط؟ اه. قديش عمرك؟ 5. 5، العمر كله يا يحيى. السنة الجاي رح تروح على المدرسة؟ حبيبي يلا نلعب. بس قول لي قبل يحيى، بدك تروح على المدرسة؟ ايش؟ مش سامعتك يا يحيى. ايوه تمهيدي تمهيدي تمهيدي. حلو كتير الصف التمهيدي يا يحيى، رح تنبسط كتير، وفي العاب كتير وفي كل شي حلو. يلا نلعب يا يحيى، وانا بتمنى لك التوفيق. يلا يلا. الكمبيوتر اختار لك، بدك حرف ومهن؟ أين الطريق؟ أين الطريق؟ زي ما بدك يا يحيى. أين الطريق؟ يلا وصل الأميرة الحلوة يا يحيى. أي طريق بتختار للأميرة لتوصل القصر؟ يلا يحيى الأميرة بدها توصل. 1. 1. يا عيني عليك يا يحيى، برافو برافو برافو، شطور شطور يحيى، برافو عليك يا صديقي. شكرا يحيى، بتمنى انك تفوز معنا وتفوت معنا على السحب. هلا انت فتت على السحب، بس بتمنى بعد السحب تفوز معنا يا يحيى. وهلا ناخذ اتصال جديد ونقول الو. مرحبا. الو. مرحبا. الو. الو مرحبا. كيف حالك؟ مبسوطة، انت كيفك؟ الحمد لله. شو اسمك؟ عبد الرحمن احمد منصور. عبد الرحمن؟ اهلا وسهلا فيك يا صديقي عبد الرحمن. طيب يا عبد الرحمن، بتحب تلعب معنا؟ يلا. بدنا نطابق الصور بالكلمات، يلا خلينا نفتحهم على السريع يا صديقي. يلا يا عبد الرحمن. 1 و2، 3 و4، يلا افتح يا كمبيوتر. 3 و4. 3 و4، 3 و4، لا غلط، نشوف اشي تاني، يلا اسرع. 3 و7. 3 و7 غلط. 3 و6. 3 و6. انت ليش معلق على الثلاثة يا صديقي؟ شوف اشي تاني. برافو، هاي الكمبيوتر ساعدك. يلا هاي راحت الموزة، نشوف اشي تاني. 4 و6. 4 و6، طلعت 4 و6 صح، برافو. يلا نشوف اشي تاني اسرع. 2 و11. 2 و11 غلط. 2 و12. 3 و10 غلط. 2 و10. 2 و12 غلط. 2 و10 غلط. أسرع أسرع. 1 و12. عبد الرحمن ليش هيك يا عبد الرحمن؟ أسرع. أنا الصف الأول هذا. يلا حبيبي نرجع نعيد اللعبة. 1 و9. 1 و9 بدنا نعيدها. أقول لك رح تفوت معنا على السحب حبيبي، بصير؟ خلص شكرا إلك، رح تفوت معنا على السحب. أنا بعتذر منك لأنه أنت كنت مش كتير سريع، ولكن المرة الجاي خليك سريع يا صديقي. Bye bye. شكرا. هلا اتصال جديد، نقول ألو. ألو مرحبا. ألو. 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 كمان ألو مرحبا. ألو. مرحبا. ألو مرحبا. مرحبا. ألو. مرحبا. ألو. مرحبا. ما أهلين مليون مرحبا، شو اسمك؟ شو اسمك؟ ألو. شو اسمك؟ كيفك ولاء؟ مبسوطة كتير. قولي لماما انت شو اسمك؟ ريم. أهلين، قديش عمرك يا ريم؟ ريم قديش عمرك؟ ريم، ريم ليش مش عم تسمعيني؟ ريم انت دخلتي على السحب. bye bye ريم، بس انتبهوا منيح على الصوت يا أصدقائي. إلى اللقاء، bye bye. اتصال جديد، نقول ألو مرحبا. أهلين. شو اسمك؟ شو اسمك؟ تهاني دينا. ايش اسمك؟ دينا؟ أهلا وسهلا فيكي يا دينا، نورتينا. قديش عمرك يا دينا؟ ايش دينا؟ 5. 5 سنين عمرك؟ 5. العمر كله يا ربي يا دينا. طيب يا دينا يلا نروح نلعب. يلا. والكمبيوتر اختار لك أين الطريق، وهذا ساعي البريد بده يوصل للصندوق. يا ترى كيف رح يوصل؟ قولي له يا دينا. رقم 1. 1. يا عيني عليكي يا دينا، دقيقة الملاحظة، انتي شطورة. إلى اللقاء دينا، bye bye. واتصال جديد، نقول ألو مرحبا. ألو مرحبا. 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 ألو أصدقائي يا حلوين، لازم توطوا صوت التلفزيون تسمعوني من سماعة التليفون، وإلا مش رح نقدر نسمع بعض ولا رح نقدر نحكي مع بعض. ألو مرحبا. أهلين، شو اسمك؟ هاني. اسمك علي؟ هاني. تهاني؟ أهلين فيكي يا تهاني، طمنيني عنك، كيف رمضان معك؟ منيح. أي صف أنتي؟ تاني. تاني؟ أهلا وسهلا يا شطورة يا تهاني، يلا نروح نلعب. أحرز الهدف. أحرز الهدف. كنك حفظتي جدول الضرب جديد؟ يا ترى يا صديقتي تهاني شو العملية الحسابية اللي ناتجها 24؟ 6 ضرب 4. يا عيني عليكي، برافو برافو برافو. يا ترى شو العملية الحسابية اللي ناتجها 4؟ 1 ضرب 4. يا عيني عليكي يا صديقتي، برافو. ويا ترى شو العملية الحسابية اللي ناتجها 6؟ نظر 3. يا عيني والله انك شاطرة، برافو عليكي يا تهاني. شكرا لك ولاتصالك، والى اللقاء، نلتقيكي في حلقة السحب يا تهاني، وان شاء الله بتكوني من الفائزين. انا فعلا يا اصدقائي بتمنى كل الاصدقاء يفوزوا، بس للاسف ما في حدا بيفوز كله، يعني مش منطق كلهم يفوزوا، لانه راح يكون مجموعة بس اللي بيفوزوا من بين الكل، بس هاي المجموعة راح تكون كتير كبيرة كتير كتير. وهلا يا اصدقائي بدي اقول اهلا للاتصال الجديد. الو مرحبا. مرحبتين. شو اسمك؟ محمد. اسمك محمد؟ محمد خليل. اهلا وسهلا فيك يا محمد خليل، نورت. محمد بتحب تلعب معنا؟ نعم. يلا نروح نلعب. بدي احرز الهدف. يلا. محمد شو العملية الحسابية اللي ناتجها 3؟ 3 1. برافو. ويا ترى شو العملية الحسابية اللي ناتجها صفر؟ أسرع يا محمد. 0 في 4. برافو، الهدف الثاني. وشو العملية الحسابية اللي ناتجها 12؟ 2 في 6. 2 في 6. يا عيني، جول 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 ثالث يا صديقي. شكرا يا محمد يا هداف، برافو عليك. أنا بشكرك كثير، وإن شاء الله بتكون معنا من الفائزين. إلى اللقاء محمد، bye bye. هلا اتصال جديد، نقول ألو. أهلين. شو اسمك؟ عبد الله. كيف حالك؟ الحمد لله. مبسوط؟ صايم؟ برافو عليك يا عبد الله. يلا نروح نلعب. بدي أين الطريق؟ خلينا نشوف الكمبيوتر. كمبيوتر فعلا اختار لك أين الطريق. ويا ترى هذا المزارع كيف رح يوصل للمزرعة يا عبد الله؟ 2. 2؟ يا عيني عليك يا عبد الله، برافو عليك، شطور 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 يا صديقي، برافو عبد الله شاطر. واتصال جديد، نقول الو مرحبا. الو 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 الو. طب مش الو، طب bye. طب مرحبا. الو مرحبا. الو مرحبا. مرحبا. شو اسمك؟ أجو. ايش اسمك؟ أهلين. اهلا وسهلا فيك، شو اسمك؟ الو أجود. أجود، أجود، يا ميت أهلا وسهلا فيك يا أجود، نورت يا أجود. بدي احكي. اسمي أجود. أنا سامعة أجود، صح أنا قلت اسمك؟ بدي ألعب. يلا نلعب. يلا يا أجود، كمبيوتر اختار لك ماشي كلمة وصورة. يلا يا أجود بسرعة، أسرع أسرع. يلا نفتحهم بسرعة، 1 و2. يلا يا كمبيوتر. 1 و2. يلا أسرع، خليك أسرع مني يا أجود. 1 و2. غلط. يلا 2 و5. غلط. 2 و6. 1 و3. 1 و2 غلط. 1 و3 غلط. يلا أسرع أسرع يا أجود. 3 و4. غلط يا أجود، أسرع أسرع. 4 و5. 4 و5. ركز منيح يا أجود. غلط. 4 و1. 4 و1. غلط يا أجود، أسرع. 6 و7. 6 و7. أجود ليش هيك يا أجود؟ يلا يا أجود. 6 و7. أجود غلط يا أجود، غلط. ركز منيح بالصور لما تفتح. 8 و9. أسد. 11 و2. 11 و2. 11 و2 بسرعة. 11 و2. 4. 4 و12 بسرعة. 4 و12. 4 و8. 4 و8. برافو. يلا 7 و10. 7 و1. 7 و10. 7 و1. برافو. يلا يلا 3. 6 و2. شو بدي أعمل؟ شو أعمل؟ قل لي شو أعمل هلأ يا أجود؟ دخلينا على السحب. طيب ماشي، موافقة. يلا أجود بفوت معنا على السحب يا شهد. واتصال جديد، نقول ألو. مرحبا. أهلين، شو اسمك؟ شو اسمك؟ أهلين يا محمود، كيف حالك؟ الحمد لله. مبسوط؟ طب يلا نلعب بسرعة عشان ما معنا وقت. أين الطريق؟ يلا هي أسرع وحدة. أين الطريق؟ يلا وصل هذا الولد على المدرسة يا محمود. يلا يا محمود. 3. يا عيني عليك يا محمود، شكرا كثير إلك. bye bye محمود، bye bye صديقي محمود، إلى اللقاء. شكرا لمحمود ولكل الأصدقاء اللي تابعونا وشاركونا وحاولوا يشاركونا وما قدروا يشاركونا اليوم. وأنا بتمنى كل الأصدقاء يكونوا مبسوطين، وأنا لهيك بدي آخذ كمان اتصال. نقول ألو مرحبا. مرحبا. ألو مرحبا. أهلا. شو اسمك؟ أسيد. أسيد كيف حالك؟ منيح. أسيد يلا نلعب بسرعة. أحرز الهدف. أحرز الهدف طويلة. حرف ومهن. حرف ومهن، يلا. طب أين الطريق؟ يلا أسيد أين الطريق؟ كيف البسة رح توصل لأكلاتها؟ 1 1. 1. برافو يا أسيد، شطور يا أسيد. إلى اللقاء أسيد، برافو. شكرا لأسيد ولكل الأصدقاء، بحبكم كتير وبحب كل أصدقائي اللي معي هون، زملائي اللي دايما معي في البرنامج. أنا بدي أشكرهم من جديد، رقية روكا وشهد حبيبتي ومحمد صديقي ومحمد الحاج أحمد ومحمد فرج وهاني وتحرير ورينوان وراتو كمان، وشو كمان؟ مين؟ هدول أصدقائي كلهم بحبهم، شكرا كتير لهم لأنهم دايما بيكونوا معي وبيتابعوني. bye bye.